السلام عليكم. السلام ورحمة الله. جيت تفوت جيت نفوت الكود. سبحان الله، كيف يسموك؟ سليمان. صح، نبدا بحاجة سهلة. عندك سؤال سهل. هذه الحاجة اللي راهي متصورة هنا في التصويره شتا هو؟ هذا اللي متصور التصويره شتا هو؟ هذه تر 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 تر. حبس حبس. انا قلت لك يسموه، ما قلت لكش نوضوا.